السلام عليكم. سلسلة ديال l'imagerie médicale بالدارجة. غادي نهضروا على l'optique radiologique et critères qualitatifs l'image radiante. عندنا هنا واحد le faisceau ديال les rayons X، ديال الاشعه، كي traverser لنا واحد le milieu hétérogène ولا واحد le corps. مباشرة من كي traverser هاد le milieu، كيولي عندنا un autre faisceau différent على داك اللي كان في l'entrée. هذا هو اللي كيعطينا l'image radiante. و l'intensité ديال هاد le faisceau اللي كيكون في la sortie اولا l'image radiante dépend l'atténuation اللي وقعت له في هاد le corps. هنايا هاد le corps كاين فيه شي بلايص اللي هما homogènes وكاين فيه des corps étrangers اللي عندهم des densités différentes، وكل بلاصه فات من هذاك le faisceau ديال les rayons وقعت له واحد l'atténuation ولا absorption وخرجت en fonction هذاك ال milieu ولا ديك l'atténuation اللي وقعت له. عندنا هذيك l'image radiante، الشكل ديالها كيتعلق بثلاثه ديال الامور: كيتعلق ب l'épaisseur هنايا، كيتعلق ب la densité ديال هذوك les corps، وكيتعلق ب le rayonnement diffusé. نشوفو l'épaisseur كيفاش كيأثر l'épaisseur على l'atténuation او على la sortie ديال هاد le faisceau اللي كان عندنا في l'entrée. نجيبو مثلا 3 corps. Épaisseur différente. عندنا هاد les corps هادو غادي يفوت فيهم le même faisceau نديرو هكا des flèches. هذا هو le faisceau اللي غادي يدخل. Après le traversée ديال هذاك le corps، هاد le corps هذا homogène، يعني homogène يعني ما فيه حتى شي corps étranger هنايا لداخل. هنا عندنا واحد l'épaisseur اللي هو كبير، عندنا واحد l'atténuation مبقاش بنفس الجهد، نقص اللي نقصوه هاد l'épaisseur هذا اللي traversa ه. هذا نفس le corps ولكن l'épaisseur ديالو قليل. شنو غادي يوقع؟ غادي تكون l'atténuation ديالو، les radiations تكون عندنا هنا في هاد la sortie غادي تكون اكثر من هادي. وهذا واحد le corps اللي فيه حتى هو homogène ولكن فيه des parties اللي هما ماشي نفس l'épaisseur. هاد la partie اللي فيها l'épaisseur كبيره غادي توقع فيها atténuation كبيره، يعني غادي يخرج عندنا واحد le rayon هنايا، غادي يكون واحد le rayonnement قليل. وهاد la partie اللي فيها l'épaisseur قليل غادي تكون فيها les radiations اكثر. شحال ما تزاد l'épaisseur شحال ما كتزاد l'atténuation. كيتعلق ايضا le deuxième cas اللي كيأثرنا على داك l'image radiante la sortie ديالها، هو يكون عندنا des corps étrangers او لا un milieu hétérogène. Par exemple عندنا واحد جوج ديال les milieux، هاد les milieux هادو فيهم هذا le milieu A وفيه واحد le corps étranger، في deux corps، le milieu B وهنايا le milieu C. Le coefficient ديال l'atténuation، حتى من بعد غادي نهضروا على le coefficient d'atténuation. عندنا l'atténuation ديال le corps l'atténuation ديال le corps B كبيرة على ديال A و A كبيرة على C. غادي نطبقو واحد le faisceau ديال les rayons X عليهم بجوج. Alors شنو غادي يوقع لنا؟ هاد le faisceau هذا قلنا l'atténuation تاع A كثر من l'atténuation. ديال B. هاد les radiations هادي اللي ما غاديش تخترق هذاك le corps اللي تجينا هنايا، غادي تبقى بهذاك الجهد ديالها باش دخلت باش خرجت، ما يوقع لها حتى شي تاثير. Les radiations اللي اخترقت لنا هاد le corps A، le corps A عنده واحد l'atténuation اقل من B، غادي توقع لها واحد l'atténuation، يعني داك le faisceau غادي ينقصو الجهد ديالو بحال هكا. Les radiations اللي اخترقت le corps B غادي تدخل هنا، غادي تخترق ال A و ال B. شنو غادي يوقع لها؟ غادي يكون الجهد ديالها قليل، لان les radiations اللي خرجت هنايا غادي يكون الجهد ديالها قليل بحال هكا، الناس absorbات. وهذه اللي غادي تخترق لنا le corps A بوحدو، غادي تبقى لها واحد l'atténuation ولكن ماشي بحال B. وهذه les radiations اللي ما اخترقتش le corps غادي يبقى داك الجهد باش داخله باش خارجه هكا. و l'image radiante غادي تكون بحال هكذا. هنايا هذا غادي يكون الجهد باش دخل باش خرج. هاد البلاصه هنايا تاتينيات les rayons اللي دازو في le corps A تاتينيات، نقص الجهد ديالها. اللي داز في le corps B حتى هي تاتينيات بزاف، تاتينيات كثر من لان B كثر من A. هنايا نفس le corps A. و les radiations اللي داز برا ما وقعلهاش atténuation، يعني داك الجهد باش دخلت باش خرجت. L'exemple الثاني هنايا فيه واحد le corps étranger، ولكن l'atténuation ديالو قل من هاد le corps A. حتى هو la même chose، les radiations اللي غادي دوز برا غادي يبقى عندها نفس الجهد، نفس l'entrée نفس sortie. اللي غادي دوز في le corps A غادي دوز، ولكن غادي تاتينيا، غادي تنقص الجهد نتاعها. نديرو مثلا بحال هكذا. عاوتاني هذا l'atténuation. Les radiations اللي غادي دوز في هاد le corps C، علما ان l'atténuation، ال coefficient ديال l'atténuation ديال داك le corps C اقل من ال A، يعني غادي تابسوربا ولكن ماشي بحال ال A، يعني قل، يعني غادي تكون ديك l'intensité ديالها اكثر قويه. و les radiations اللي ما اخترقتش كاع داك le corps غادي تبقى هي هي باش دخلت باش خرجت. وهنا نطراسيو هادي هي l'image radiante. Le corps A atténué كتر من le corps C. يعني قلنا هنا التأثير كان بسبب le coefficient ولا la densité ديال دوك les corps. هذا كيتسمى un milieu hétérogène. Le cas الثاني اللي كيأثر لنا على ديك l'image radiante هو le rayonnement diffusé. شنو هو le rayonnement diffusé؟ كيكون عندنا واحد le corps ديالنا بحال هكذا، هذا هو le milieu ديالنا، وفيه des corps étrangers C، هذا le corps A B. دابا idéalement الاشعه اللي دخلت، الاشعه اللي دخلت غادي تخترق هاد le corps، غتوقع atténuation وتخرج. ولكن في الحقيقه لا، هذيك الاشعه اللي كتدخل كتعطينا واحد le diffusé، كتسمى un rayonnement diffusé. يعني ديك les radiations ملي كتجي وكتضرب في هاد le corps C، هاد le corps C حتى هو كيدير واحد l'émission كتسمى la diffusion. دابا هاديك les radiations اللي جات هنايا ديفيوزات، مشات بكاع الاتجاهات. عاوتاني الأشعة اللي دخلت هنا حتى هي diffusات، وهادشي هذا كيأثرنا على la sortie، على l'image radiante ديالنا. يعني هو idéalement مثلا نشدو نفس le cas، l'atténuation ديال B كبيرة على l'atténuation تاع A كبيرة على l'atténuation ديال C، يعني ديك الأشعة غادي تدخل، ملي تدخل لل C غادي تatténuer ولكن تبقى مجهدة. هنايا atténuer كتر من C، وهذا تatténuer بزاف، le corps B تatténuer بزاف، يعني تكون الأشعة اللي تخرج قليلة بحال هادي يشربها. وهاد الأشعة هنايا اللي جات كانت في الجناب غادي تكون مجهدة أكتر. هذا هو l'idéal، ملي كتكون عندنا l'image دايرة بحال هكا بحال الدرجات، ولكن في الحقيقة بسبب هاد le rayonnement diffusé شنو كيوقع؟ مكيبقاوش عندنا هاد l'idéal هنايا، هاد الدرجة من niveau ل niveau مكيكونش هذا، كيولي داير هكذا. وهذا بسبب هاد l'image radiante كتكون عندنا بهاد الشكل هذا، بسبب ديال les radiations، بسبب ديال هاد les radiations diffusées، وهذا كيعطينا un flou في l'image. هذا هو le flou اللي كيكون في l'image بسبب ديال هاد les radiations diffusées. وغادي نشوفو في حلقة أخرى كيفاش شنو هما la solution باش كنقصو من هاد les rayonnements diffusés.